مرحبا يا أحلى متابعين، كيفكن؟ طمنوني عنكن. فيديو اليوم رح يكون حزين، ميلا تعبانة ورح آخدها على الدكتور هلأ، ادعولها. رايحين على الدكتور. جماعة كلكم اكتبوا لها معافاية لميلا. وهلأ طلعنا من عند الدكتور، الحمد لله الأمور تمام، لا ينشغل بالكن، بخبركن بعدين شو صار معنا. يلا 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 ركض، يلا روحي، يلا bye، قولي bye للدادا. ميلا وين القطة؟ لا القطة ديك القطة. يلا تعي تعي، يلا تعي اشربي مي. ميلا bye، قولي لها bye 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 قطة. اليوم تاني يوم الصبح، لأنه امبارح ما قدرت أكمل الفيديو، رجعنا تعبانين ومتأخرين. هاي ميلا اليوم صارت أحسن الحمد لله. هلا ميلا بدها تاكل، امبارح الدكتور عمل لها حمية. هلا بدي أحكي لكم شو صار معنا. وصف لها الدكتور تاكل رز، بطاطا، موز، معكرونة، يعني بدها تعمل حمية هالفترة، طلع معها التهاب أمعاء، وهي صار لها كم يوم حرارتها بترتفع وكذا شغلة بتتعب، بس الحمد لله صارت منيحة وخدنا لها دواء. واليوم بدها تاكل، تبلش بالحمية. تصيري قوية وشاطرة. يلا صحة صحة. ميلا قولي لنا شو اسمك؟ ميمي. ميمي؟ بابا. شو اسمك انت؟ ماما. شو اسمك انت؟ ميمي. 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 صارت ميلا تعرف تاكل لحالها. قولي لها برافو برافو. خلصي مشان نقعد نلعب انا وياكي. شو عم تاكلي؟ تاتا. تاتا؟ هي تاتا؟ ميلا شوفي شو جبت لك. Wow. طيبة مم؟ افتح لك اياها، افتح لك اياها. بوسيني بوسيني، تفضلي كلي صحة. ميلا قولي لنا نحطوا like هيك. ميلا هيك like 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 like. اشتركوا بالقناة، بالقناة. نشوفكن فيديو جديد. Bye. بوسة حلوة هيك كبيرة، يلا هيك. Bye.